يا الله، السلام عليكم شباب. وصول وجبة كناري فوالة، هذول قدامكم كلهن فوالة وبيهن هواي نوعيات. شوفوا لي هذا لونج شاير وبيهن سوبر. سعر التك الفول تسمع يمي وتاخذه 45,000. ومكاني بغداد الحسينية مراجدية، والرقم مالتي بالوصف مال هذا الفيديو. هاي الطيور شوفوهن، شرط تجي هنا يمي تسمع يقرا فول الفول يلا تاخذه، ما بيعك اياه هيك يعني. هذن الطيور قدامكم شوفوهن، اي واحد منهن يقرا قدامك تسمعه فول الفول تاخذه ب45,000. شوفوهن، والما يعرف اسعارهم حاليا شباب هن صاعدات حاليا يعني الكناريات، وانتم تشوفون البيت كنت ابيع ب25,000 انا. بالقناة راح تلقون الفيديوهات تشوفوا الاسعار القديمة. عندك ذني طيور حب هاجرمو، سعر الزوج مالتهن 45,000، ومكان بغداد الحسينية مراجدية، والرقم موجود. شو تريدون منهن اتصلوا علي وتدللون، ولا تنسون متابعة القناة حتى يوصلكم كل جديد ان شاء الله.